السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد وشرح جديد. النهاردة مع موبايل A51، الجهاز المحترم جدا اللي يعتبر ثبت وجوده بإمكانياته بمكوناته بالأداء بتاعه. النهاردة أنا هشرح لكم، بس في ناس طلبت مني إن أنا أعمل لها إزاي تعمل لقطة شاشة على الجهاز A51. أنا كنت عملت طريقة عمل لقطة الشاشة طبعا على جهاز السامسونج A71، وعملت برضو فيديو تاني للA11 اللي انا كنت عامل له فيديوهات قبل كده. طبعا زي ما احنا عارفين الجهاز A51 اللي قدامنا دوت، انا كنت عملت له فيديو فتح علبة، اتكلمت عنه وعن الحاجات المكونات والحاجات اللي جاية في العلبة بتاعته. هو يعتبر الجهاز ما يختلفش كتير عن الجهاز سامسونج جالاكسي A71. ان شاء الله الطريقتين برضو اللي هي بتاعه لقطه الشاشه تعتبر هي واحده للسامسونج A71 والسامسونج A51. باختصار كده احنا ان شاء الله هوريكم ازاي نعمل لقطه شاشه للجهاز A51 بطريقتين ان شاء الله. اول طريقه عشان برضو الناس على طول ما نطولش عليهم، في طريقتين. اول حاجه ان انت بتعمل بكف ايدك، ان انت بتمشي كده. شوفوا يا جماعه، عمل لقطه شاشه بكف الايد. انا كنت قلت للناس ان طريقه الكف الايد ديت على A71 هي مش اي حد يقدر يعملها، لان ال71 اطول في الحجم من A51. يعني يمكن هنا سهله شويه اهوت، عمل تاني بسهوله خالص. اما A71 كان ساعات برضو انا نفسي كان ساعات يعمل او اجي اعمل اهوت، بعمل لقطه شاشه كده اهو كده عمل لقطه شاشه اهو يا جماعه. ده بالنسبه للاول طريقه معانا لانك تاخد لقطه شاشه للجهاز السامسونج جالاكسي A51. الطريقه الثانيه برضو سريعا كده، يعني هي زي الطريقه بتاعه A71 برضو. احنا عندنا هنا اهوت زرار الباور زي ما انتم شايفين، والزرار اللي بيعلي الصوت واللي بيوطيه فوقيه على طول. انت بتدوس على زرار الباور مع الزرار اللي بيوطي الصوت في وقت واحد، يعني هتعمل في نفس الوقت اهوت زي ما احنا شايفين كده بالصباعين اهم. الشاشه قدامنا اهيت، لو دوسنا كده عمل لقطه شاشه اهوت يا جماعه زي ما انتم شايفين بطريقه سهله جدا ما فيهاش اي مشكله. للي مش عارف يستخدم راحه ايديه او كف ايده انه يعمل لقطه شاشه كده بالطريقه دي، يقدر يعمل باستخدام الزرارين دول اهوت يا جماعه. تاني لقطه الشاشه اللي ما خدش باله منها، هي سهله جدا يعني ما فيهاش اي مشكله. وده كان فيديو النهارده، وفيديو سريع كده، واتمنى انه يعجبكم. طبعا ما ننساش الاشتراك في القناه طبعا، واللايك للفيديو لو عجبك واستفدت منه. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.